Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Donc, on a le cours de l'analyse financière. On a déjà fait une introduction à l'analyse financière, c'est-à-dire les objectifs ou les outils d'IELHA. Donc, aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir le premier chapitre, qui est l'analyse fonctionnelle de l'entreprise ou l'analyse du bilan fonctionnel. Donc, faites le chapitre, on va voir كيفاش كندوزو le bilan comptable, le bilan fonctionnel. وغادي نشوفوا les ratios اللي غادي نحسبوا à partir من bilan fonctionnel اللي هو le fonds de roulement général ou le besoin de financement général trésorerie net. Donc خليكم معايا باش نكملوا la vidéo. Donc pour passer من bilan comptable le bilan fonctionnel خاصنا نعرفوا tout d'abord le bilan fonctionnel على ايش كيتبازا. Donc le bilan fonctionnel حتى هو état synthèse هو راه bilan. Il permet d'analyser comment a été assuré les financements des emplois par les ressources. Donc c'est bien les emplois d'IALI ou les ressources ou qui fait financer les emplois les ressources. À travers quoi? Donc à travers les cycles. Le cycle de financement, c'est-à-dire باش كنفينانسيو l'entreprise ديالي ou les emplois, mais le cycle à long terme, c'est-à-dire les moyens ou les ressources de financement اللي كتبقى ليا في l'entreprise لمده طويله اللي اوتوماتيكمون تيكونوا فيها les capitaux propres ديال l'entreprise ou les dettes à long terme. Ou aussi le cycle d'investissement هما les emplois ديال l'entreprise à long terme, c'est-à-dire هذوك les acquisitions اللي كتاخذ l'entreprise كيبقاو عندها مده طويله بحال les immobilisations, les moyens de transport, les matériaux informatiques, ainsi de suite. Ou le cycle d'exploitation. Le cycle d'exploitation, c'est à court terme, le cycle lié au travail habituel de l'entreprise. D'accord? Donc, c'est basé sur les cycles. Donc, l'entreprise, elle possède des ressources qui sont stables ou circulantes. Stables, à long terme ou circulantes à court terme. Les ressources stables, le cycle du financement. Ou le passif circulant, ou le cycle d'exploitation. Les dettes liées au cycle d'exploitation, l'actif circulant, c'est un cycle d'exploitation, mais c'est qu'on fait maintenant, ou les créances. Et les ressources et qui servent à financer les emplois. Quels emplois? Les emplois stables ou le cycle d'investissement. Les immobilisations, les moyens de fabrication, ainsi de suite. Ce sont des immobilisations qui ont les investissements automatiquement. Ou l'actif circulant, les biens ou les créances liées au cycle d'exploitation. Donc, le bilan fonctionnel, c'est qu'on a les ressources liées. Classées les deux masses. Les grandes masses, le bilan fonctionnel, tout à l'heure, c'est qu'on ou les ressources liées, qui servent les emplois liés, les hommes stables ou circulants. Donc la logique باش كنديروا la construction des bilans fonctionnels, هذه juste résumé ديال هادشي اللي شفنا. Le bilan comptable c'est une analyse économique et financière de l'entreprise. Pour passer le bilan fonctionnel كنشدوا le bilan comptable ou le bilan العادي اللي كتعرفوا ديال comptabilité générale, تنكلاسيو هذاك le bilan en masse homogène après leur fonction ديالهم اللي كما شفنا exploitation اللي بلا nature normale ديال le travail de l'entreprise, l'investissement, c'est-à-dire les emplois qui sont à long terme, ou le financement, c'est-à-dire les ressources à long terme. Donc voilà, le bilan fonctionnel, le bilan العادي, الفرق اللي كاين ما بين CP ou DF. Donc CP les capitaux propres ou dettes de financement في البيلان العادي تيكونوا عندي في financement permanent classe واحد. هنا كنقسموهم الجوج، داكشي اللي ديالي وداكشي اللي كنمول بيه ولكن ماشي ديالي. لي ديت دو فينانسمون à long terme, l'actif immobilisé, l'actif circulant, trésorerie active ou le passif circulant ou trésorerie passif. اول حاجه كندير باش ندوز من bilan comptable البيلان فونكسيونيل كنجمعوا التوتال ديال البيلان كونطابل هاد لي توتو ديال اكتيف immobilisé circulant ainsi de suite, mais كنجمعوا لو بروت وماشي لو نت. داكور. من بعد كتشوفوا الا كان عندكم دي زامورتيسمون اي بروفيزيون بيان سور غتيكونوا كنجمعوا لو توتال ديالهم كامل وكنحطوه في لي كابيتو بروبر. من بعد لي زيموبيليزاسيون اللي كناخذو بالكريدي باي كندخلوهم لاحقاش في البيلان
كونطابل ما تياخذوهمش بعين الاعتبار. دونك البيلون فونكسيونيل كندخلوا هذوك لي زيموبيليزاسيون اللي كناخذهم بالكريدي باي. كيفاش لي زيموبيليزاسيون اكي اون كريدي باي؟ دونك حنا اللي عارفين ان لي زيموبيليزاسيون كنشريوهم سوا بلي كابيتو ديالنا بروبر سوا بلي دي ديت زعما من لا بنك، كناخذوا كريدي من لا بنك وكنشريوهم. اما كريدي باي هي فاش بحال كنكري ايموبيليزاسيون، يعني كناخذ واحد ليموبيليزاسيون من عند اون انتربريز وكنبقى نخلصها واحد لا سوم اللي كتسمى لامورتيسمون العام، داكوغ. وكنديروا ان كونطرا، كنشوفوا هذيك الكونطرا تتفقوا على لا دوري ديال الكريدي باي اولا ديال اللويي ديال هذيك ليموبيليزاسيون. مثلا اتفقنا على 5 سنين، تبقى كل عام تتفقوا على واحد لو مونطون كنعطي. دونك في لا فان ديال هذيك لا دوري اللي كنكونوا متفقين عليها تيكون عندنا 3 بوسيبيليتي. سوا هذيك لي موبيليزاسيون صافي كنساليو الكونطرا كنرجعوا لي موبيليزاسيون عادي، سوا كنقرروا ان هذيك لي موبيليزاسيون ناخذوها كاريمون نشريوها. دونك الا قررنا ان نشريوها كيقولنا شحال باقي لينا، دونك تيديروا معنا الثمن باش نزيدوهم واحد لو بري وناخذوها ديفينيتيفمون. سوا كنغونوفليو هذيك الكونطرا، يعني كنزيدوا واحد 2 سنين 2 ans 5 ans، سا ديبون على حساب لونتربريز شحال مازال باغا هذيك لي موبيليزاسيون تستعملها، وكنبقاو نخلصوا لي زامورتيسمون ديالنا عادي ديال كل عام، داكوغ. دونك بالنسبه لهذوك لي موبيليزاسيون اللي كناخذهم بالكريدي باي قلنا في البيلون كونطابل ما كياخذهمش بعين الاعتبار، ما كيكونوش داخلين هنا غندخلوهم. دونك الفالور دوريجين ديال هذيك لي موبيليزاسيون كنديروها في لاكتيف ايموبيليزي، دونك تتولي من بين لي زومبلوا ديالي اولا لي زيموبيليزاسيون ديالي. والتوتال ديال لامورتيسمون اللي كنخلصو كل عام راه كنخلصوه من لي كابيتو بروبر، داكوغ. او لو ريست هو لو فانا، يعني شحال باقي لنا غادي نخلصو، هذيك لا ديفيرونس راه باقا داينه علينا، سي بور سا كنحطوها في لي ديت دو فينانسمون. دونك اون باس دابا البريم دو رومبورسمون. هذا البريم دو رومبورسمون ديال لي زوبليغاسيون، يعني فاش يكونوا عندي شركاء داخلين بالاسهم ديالهم راه كنبقاو نخلصوهم، بيان سور تكون عندهم حصه من هذوك الاسهم. هذيك البريم دو رومبورسمون اللي كنخلصوا عليهم كنقصوها من لاكتيف ايموبيليزي ومن لي ديت دو فينانسمون، دونك داين علينا وكنحيدوها من لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لي زيكار دو كونفرسيون سوا اكتيف سوا باسيف، نهضروا على لي كا بجوج دقه وحده. لي زيكار دو كونفرسيون هي فاش كنتعامل مع اون انتربريز ماشي في الدوله ديالي ولا البلاد ديالي، دونك اور لو تيريتوار ناسيونال ديالي، يعني هنا كنوليو نتعاملوا معاها بعمله اخرى من غير العمله ديالي انا. دونك في لا دات ديال لا فونت ولا لاشا كنبيعوا ولا كنشريو، تتكون هذيك الساعه العمله كتساوي شي حاجه. من بعد الا كنا بطبيعه الحال كنهضروا تيكونوا بايعين وشارين، ولكن ما كيكونش لو ريغلومون ديك الساعه، تيكون اكريدي. دونك من بعد فاش يوصل لو مومون ديال خاصني نخلص اولا نتخلص، تقدر العمله تبدل، كطلع ولا كتنزل. دونك تما فين كنهضروا على لي زيكار دو كونفرسيون. دونك تكون عندي سوا اوغمونطاسيون ديال لي ديت سوا اوغمونطاسيون ديال لي كريونس سوا ديمينوسيون ديال لي كريونس. دونك في هاد لي كا كنحيدو هذيك لا سوم من لاكتيف ايموبيليزي ومن لي ديت دو فينانسمون، ولا كنحيدوها من لاكتيف سيركولون ومن الباسيف سيركولون على حساب لا دوري. لا ميم شوز بالنسبه للباسيف ولا ميم شوز بالنسبه للديمينوسيون ديال لي كريونس ديال لي زيكار دو كونفرسيون اللي كيكونوا ما نديوش ليهم لي بروفيزيون. سيتادير البروفيزيون ديجا شارحه هاد لو كور اللي مازال ما فاهموش يرجع لي فيديو راني دايراه. دونك البروفيزيون سيتادير اني ما دايرش عليه احتمال ديال الخساره، وكنكون خازنه واحد لا سوم ديال لارجون اولا كنكون متوقعه واحد لا شارج، حتى لا وقعات تيكون عندي الاحتياط ديالها، داكوغ. دونك نون كوفير بار بروفيزيون يعني ما دايرش هاد الاحتمال، يعني تتكون ضاعت ليا. بالنسبه لي ستوك سون فالور، دونك سون فالور كوم سون نون لانديك نون توني اون كونطابيليتي، دونك بطبيعه الحال خاصهم يتحيدوا. دونك تيتحيدوا من بلاصتهم تيكونوا في لاكتيف سيركولون، وكنحيدوهم من لي كابيتو بروبر. ديما غتردوا البال انني كنحيدو من الكاكتيف والباسيف بور كاردي هذاك ليكيليبر اونتر لاكتيف والباسيف، لحقاش عارفين سي نورمال البيلون تيكون عندي ايكيليبري. بالنسبه لي بلو فاليو و موان فاليو، بلو فاليو غنزيدوها وموان فاليو غنقصوها، وعلى حساب المده ديالها. كانت طويله غنحيدها من لاكتيف ايموبيليزي، كانت قصيره من لاكتيف سيركولون. بالنسبه لبلو فاليو غنزيدها وغنزيدوها في لي كابيتو بروبر في لي دو كا. بالنسبه لموان فاليو غنقصوها من لاكتيف ايموبيليزي ولا لاكتيف سيركولون، وكتنقص من سي بي في لي دو كا.
Les créances irrécovrables non comptabilisées. Les créances irrécovrables, c'est-à-dire avec chacun qu'on cancelle un client ou lequel d'ailleurs ما يخلصنيش في هذاك الكليون non comptabilisé, c'est-à-dire ما دايرينش ليهم comptabilisation او لا ما درناش لهم provision يعني ما كناش متوقعين هذيك الخساره. دونك ملي غادي يديروا ليا سي اوتوماتيكمون خاصنا نقصوهم من بلاصتهم اللي هي لاكتيف سيركولون لي كريونس عارفينهم تيكونوا في لاكتيف سيركولون ومن لي كابيتو propres. Donc, les écarts de conversion, les dettes de passifs circulants relatives à l'acquisition des immobilisations. Donc, il a خدينا شي immobilisation ولكن خديناها من الديت ديال passifs circulants يعني بواحد الكريدي اللي هو à courte durée يعني ما كيكونش ليا اكثر من عام داكوغ تيكون ديال عام قل من عام كنزيدوه في الكابيتو بروبر وكنقصوه من لي ديت دو فينانسمون. Donc j'espère يكون البيلون فونكسيونيل واضح. غنشوفوا ابليكاسيون من بعد باش نفهموا مزيان البيلون فونكسيونيل. دونك من بعد فاش كنديروا هذا البيلون فونكسيونيل كنديروا سكون ابل بيلون فونكسيونيل كوندونسي سيتادير ما كنبقاوش مخلين فيها هذوك لي ديتاي كامل اللي شفنا كنخليو جوست هذوك لي غران ماسك اللي هو لاكتيف ايموليزي اكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون او اور اكسبلوطاسيون و تريزوري اكتيف. بالنسبه للباسيف سيكون هادي الكابيتو بروبر و ديت دو فينانسمون اللي هما الفينانسمون بيرمانون في البيلون كونطابل باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون او اور اكسبلوطاسيون و تريزوري باسيف. دونك شوفوا ابليكاسيون. دونك هنا عندنا البيلون كونطابل عندنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور لي مونطون ديالهم لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل لي زيموبيليزاسيون كوربوريل فينانسي لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف كابيتو بروبر assimilé ainsi de suite. Donc هذه غير la moitié ديال البيلون ها la moitié الاخرى. Donc ديال l'actif circulant passif circulant au trésorier actif au passif وهادو l'actif immobilisé au financement permanent. دونك عندنا دي سوم غتردوا البال بحال مثلا التوتال ديال هذا شنو هما هادو لي زامورتيسمون بروفيزيون بحال التوتال مثلا غادي هاد التوتال ديالي غادي نزيدوهم في لي كابيتو بروبر. عندكم دي بريم دو رومبورسمون دونك خاصكم تنقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي او لي كابيتو بروبر ainsi de suite. غادي يعطيونا دي انفورماسيون كومبليمونتير. عندنا لا فالور اكطويل دونك هاد لي انفورماسيون هما اللي كتبازاو عليهم. La valeur actuelle des terrains est de 115 000 et celle des constructions 74 000. Donc, هنا قلت القيمة الحقيقية ديال التيران هي 115 000 والكونستركسيون 74 ألف. غتمشيو للبيلون ديالكم وغتشوفوا هادوك اللي قالوا لنا الكونستركسيون والتيران. دونك هنا عندنا 80 000 و 85 000. دونك كاين عندنا اون ديفيرونس عندنا بلو فالو عندنا موان فالو. دونك كتعرفوا شنو غادي ديروها غتزيدوا غتنقصوا انسي دو سويت. مي اول حاجه كما قلنا ما غتنساوش تجمعوا التوتال ديال كل كلاس عندكم في البيلون فونكسيونيل بالبروت ديالو داكوغ لو بروت ماشي لو نيت. دونك لي زانفورماسيون نكملوهم. دونك نعطيكم القيمه الحقيقيه اولا القيمه الحاليه ديال لي تيران و لي كونستركسيون. دونك غتشوفوا واش تزادوا واش نقصوا باش تعرفوا ديك لا ديفيرونس تزيدوها ولا تنقصوها. Parmi les créances clients, il existe un montant de 4500 irrécouvrables non encore comptabilisés. Donc, عندكم واحد le somme irrécouvrable non comptabilisé. Donc, هاد les créances اللي قلنا تيكونوا irrécouvrables تيكونوش مسجلين غنقصوهم من بلاصتهم اللي هي l'actif circulant ou من les capitaux propres. L'écart de conversion actif, diminution des créances circulant n'est pas couverte par une provision. هي شفنا لو كا ديالها غتنقصوهم من بلاصتهم غتشوفوا في البيلون. دونك قبيله علاش كنعطيو لي دو كا لاكتيف ايموبيليزي و لاكتيف سيركولون باش الا كتشوفوا البيلون ديالكم كونطابل فين كاينين باش كتنقصوهم من بلاصتهم او من لي كابيتو بروبر. Parmi le matériel utilisé par l'entreprise, il existe une machine acquise depuis 2 ans en crédit bail. Pour 30 000 hors taxe, la durée de contrat 5 ans et les années restant à couvrir 3 ans. D'accord? Donc, 30 000, كيفاش غادي تعرفوا شحال غتجيب ليا ديال l'amortissement غتقسموه على la durée. D'accord? Donc, هذا هو المونطون اللي اتفقوا عليه تيقسموه على la durée 5 ans. Les années اللي مازالين هما 3 ans. باش كتحطوا الفالور d'origine ou l'amortissement ou le VNA. D'accord?
Parmi les dettes fournisseurs, il existe une dette relative à l'acquisition d'une machine pour 18 000 dirhams. lequel est l'acquisition de l'immobilisation de dette circulant. D'accord? Donc, شنو قلنا كنديرو فيها كنزيدوها في سي بي وكنقصوها من les dettes de financement. Donc, le même حاجة donc la même chose هي اللي غادي نديرو دابا بهاد le montant ديال 18 000. donc مطلوب منا bien sûr اننا نبريزونطيو البيلان فونكسيونيل. donc نتوما ديروا كابتور d'écran ديال لي دو بيلان ولا بوز لا فيديو حتى تخرجوا البيلان فونكسيونيل. عاده شوفوا لا سوليوشن باش تشوفوا راسكم واش ديتو شويه. دونك توتال ديال البيلان كونطابل قلنا غنحسبوا هاد لي ماس اولا لي كلاس ديالنا ولكن ما نحسبوا البروت. من بعد التوتال ديال لي زامورتيسمون بروفيزيون نبداو به هو الاول باش ما تنساوش لحقاش اوتوماتيكمون الواحد كيمشي غير هذوك لي زانفورماسيون كومبليمونتير وكينسى هاد لا شوز لا خصني تكونش مكتوبه في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اوتوماتيكمون نتوما خاصكم تزيدوه غير من البيلان كونطابل تهزوه وتحطوه في السي بي. دونك لي زيموبيليزاسيون اكي اون كريدي باي قلنا الفالور دوريجين اللي هي 30000 غنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. توتال ديال لي زامورتيسمون 12000 في السي بي والفينا في ديت دو فينانسمون. البريم دو رامبورسمون هذه حتى هي خاصكم غير تشوفوها تحيدوها واخا ما تعطاكمش في لي زانفورماسيون. دونك عندنا 2000 نقصوها من لاكتيف ايموبيليزي و ديت دو فينانسمون. لي زيكار دو كونفيرسيون دونك عندنا هاد لي كا ديال 1000 وعندنا 1000 غتحيد من لاكتيف ايموبيليزي و ديت فينانسمون و 3500 من لاكتيف سيركولون و باسيف سيركولون. لا ميم شوز بالنسبه للباسيف باردون. دونك هاد لي زيكار دو كونفيرسيون راه عندكم في البيلان كونطابل ديالكم. عندكم بلو فالو ديال جو بونس لي تيران ou le moins value ديال construction ou bien le contraire. les créances irrécouvrables non comptabilisées قلنا كنحيدوهم من l'actif circulant من CP. les écarts de conversion اللي قلنا non couverts par provision كنحيدوهم من البلاصه اللي كاين فيها اصلا non كاينين في l'actif circulant من CP. les dettes de passif circulant relatives à l'acquisition des immobilisations قلنا كنزيدوهم في les dettes de financement كنقصوهم من produit من passif circulant pardon. ومن بعد كنجمعوا لو طوطو ديال البيلان فونكسيونيل. دونك جيسبر تكون لابليكاسيون او البيلان فونكسيونيل واضحين. دونك ندوزو لي راسيون ديالنا اللي هما الفون دو رولمون فونكسيونيل او بوزوان دو فينانسمون جينيرال و تريزوري نيت. دونك نبداو بالفون دو رولمون فونكسيونيل. دونك شنو هو الفون دو رولمون فونكسيونيل؟ سي l'excédent dégagé après financement de l'actif immobilisé par les ressources stables de l'entreprise. Et les censé de financement le besoin de financement général. Donc le fonds de roulement donc les ressources diabolées stables, c'est-à-dire les capitaux propres ou les dettes de financement, quand financer automatiquement l'actif immobilisé, كنشوف ديك الساعه واش شاتو ليا الفلوس ولا لا. دونك الا شاتو راه اللي سونسي باش يفينونسيو لينا هذاك لو بوزوان دو فينانسمون général. Donc, كيفاش كنحسبوا le fonds de roulement fonctionnel هو le financement permanent moins l'actif immobilisé. Donc, il est quel financement permanent كتر من l'actif immobilisé, c'est-à-dire تنكونوا financينا كاع l'actif immobilisé وشات لينا شي حاجه. Donc, le fonds de roulement fonctionnel positif est un signe favorable en termes de l'équilibre stable. Donc, bien sûr, فاش كنفينونسي كاع les actifs immobilisés بالفينانسمون بيرمانون ديالي هذا السين فافورابل كتعني باننا راه ايكيليبري او لا بعدا عندنا داك ليكيليبر ما بين هذاك الشيء اللي ا لونغ تيرم فينانسي ليا لونغ تيرم. داكور. ou la marge de sécurité pour les entreprises industrielles. les entreprises اللي تيكونوا صناعيين راه هي بالنسبه لهم واحد لا مارج دو سيكوريتي ديال الامان فاش كيخرج لهم positif ou la supérieure à 0. Le besoin de financement global ou l'ensemble des besoins non financés par le passif circulant est indispensable à être financé pour le bon fonctionnement de l'entreprise. Donc le besoin de financement هو دابا ندوزو سيركولون شنا ستابل وغندوزو دابا سيركولون. هو الباسيف سيركولون واش فينانسا ليا لاكتيف سيركولون. مي حنا كنديرو لو كونترير بوزوان. دونك الا خرج بوزيتيف هذه حاجه خايبه يعني عندنا ان بوزوان. الا خرج نيجاتيف سي بون ما عنديش ان بوزوان. وضروري هاد لو بوزوان خاصو يتفينانسا.
D'accord? Pour le bon fonctionnement de l'entreprise qui m'a dit. Donc, il a rajouté supérieur à zéro. Il s'agit d'un besoin de financement. C'est-à-dire que les ressources du passif circulant n'ont pas pu financer les emplois de l'actif circulant. Donc, il a rajouté le besoin positif. Donc, on a besoin de financement. C'est-à-dire que les ressources d'INA circulant ma financent les emplois circulants d'ILI. Donc, il faut chercher les ressources nécessaires pour satisfaire ce besoin. C'est-à-dire, financer ou couvrir les actifs d'ILI. Donc, l'entreprise les crédits bancaires. Mais la fourchette inférieure à zéro, il s'agit d'une ressource qui peut être utilisée pour confronter l'équilibre financier de l'entreprise, c'est-à-dire on a besoin de financement et c'est bon, le passif circulant recouvre l'actif circulant. Donc, j'espère qu'on va avoir le besoin. On passe la trésorerie nette, il y a trésorerie l'actif ou je finance la trésorerie passive. C'est la situation nette de la trésorerie de l'entreprise à la date du bilan. Qu'on a la situation, tout simplement, on dit la trésorerie. Donc, il y a trésorerie active ou trésorerie passive. Ou là, qu'on a les ratios tout à l'heure, ou le financement, ou le fonds de roulement, n'a qu'est-ce le besoin de financement. D'accord? Ça se rejoint même résultat. Donc, il a rejeté la trésorerie positive, c'est bon. Rejeté négatif, donc c'est pas bon. Donc, la trésorerie positive, l'équilibre financier est respecté. L'entreprise possède des excédents de trésorerie. Donc, il a rejeté positif, donc on a des excédents où on a l'équilibre financier. Par contre, la rejet négatif, on a maintenant l'équilibre financier où l'entreprise كتضطر انها تلتجئ les crédits de trésorerie pour financer avec le besoin de financement. Donc elle est dépendante des banques ماشي dépendante ماشي indépendante يعني مستقله براسها. Donc ça تبقى معوله على لي بنك وعلى لي كريدي. دونك ما عندهاش ان équilibre financier. دونك هذا كنستنتجو بان l'entreprise ما عندهاش une bonne santé. Donc هاد لي راسيو اللي كيبينوا ليا واش l'entreprise عندها واحد لا situation favorable ولا défavorable. هنا كنعرفوا هادوك لي ressources stables واش فينونساو ليا لي emplois stables ou circulants واش فينونساو ليا circulants ou trésorerie aussi. D'accord? Donc غير من هاد لي راسيو غتشوفوا لا سيتوياسيون ديال l'entreprise باش تخرجوا لي راسيو غتشوفوا اشنو اللي خرج لكم بوزيتيف واشنو اللي نيجاتيف وتعرفوا لا سيتوياسيون ديال l'entreprise وتعرفوا تعطيو عليها ان كومونتير. Donc on passe l'application. Donc on va prendre même application اللي خدمنا بها tout à l'heure ونحسبوا عليها الفond de roulement fonctionnel ou le besoin de financement trésorerie net. Donc كنخدموا بالبيلون فونكسيونيل هذا كوندونسي ضروري ديروه من بعد فاش تقبلوا البيلون فونكسيونيل ديالكم. دونك تسهل عليكم حتى الحساب ديال لي راسيو. دونك كناخذوا لو توتال ديال اكتيف ايموبيليزي ونحطوه سيركولون تريزوري اكتيف وهاد لي بورسونتاج كناخذوا لو مونطون ديال الكلاس كونسيرني ونقسموه على لو توتال باش كنحسبوا على لو بورسونتاج. دونك هنا عندنا لي سي بي و لي ديت دو فينانسمون وهنا الفينانسمون بيرمانون هذا التوتال ديال هادو ماشي كلاس اخر. داكوغ سي جوست لو توتال او الباسيف سيركولون او تريزوري باسيف. دونك الفون دو رولمون فونكسيونيل كيفاش كنحسبوه هما لي فينانسمون بيرمانون هذا موان لاكتيف immobilisé يعني 1,140,800 moins 594,800 عطاتنا 546,000. دونك شنو غادي تقولوا على هاد لو راسيو؟ دونك مزيان عندنا الفينانسمون بيرمانون فينانسا ليا كاع لاكتيف immobilisé وشات ليا 546,000. داكوغ دونك عندنا البوزوان دو فينانسمون كناخذوا لاكتيف سيركولون نقصوه من الباسيف سيركولون. دونك هنا خرج ليا بوزيتيف حاجه خايبه يعني انني عندي بوزوان ديال 500,000 درهم محتاجاها مازال. دونك مي بما ان الفون دو رولمون عندي شايطه ليا 546,000 راه غنكوفري بها ولا نخلص بها هاد البوزوان ديالي يعني تبقى غير مع راسي بعدا ما كنلتجاش لي بنك. داكوغ دونك غنكوفري هاد 501 سي بون بعدا راه اقل من الفون دو رولمون ديالي غنكوفري به هاد البوزوان. بالنسبه للتريزوري دونك كناخذوا سوا تريزوري اكتيف موال الباسيف ولا الفون دو رولمون موال البوزوان كتبقى ليا 45,000. دونك اون جينيرال راه لا سيتوياسيون دو لونتربريز
favorable. D'accord, même هاد البوزوان عندي مي كوميم راه عندي باش نفينونسي او لا باش نخلص هذاك البوزوان. دونك هذا هو الكومونتير تقدروا ديروا بان لا سيتوياسيون ديال لونتربريز فافورابل وما غاديش تلتجئ لا بنك الى ديبوندونت لراسها. داكوغ دونك جيسبر البيلون فونكسيونيل يكون واضح. على بروشين فيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها البيلون فينانسي. au revoir.